Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Aujourd'hui, on va voir comment on peut élaborer un business plan d'une école privée et en même temps une école de formation. Donc, on va prendre ça à titre d'exemple, c'est-à-dire que le besoin ou bien le business plan de chaque école peut être différent à l'autre, c'est-à-dire selon les attentes de chaque client. يعني le business plan de l'école, bien sûr, ما غاديش يكون كيشبه le business plan une autre école. On va voir ça et on va voir pourquoi. اول حاجه خصني نعرف هو انني قبل ما كندير بيزنس بلان، دونك لو بوت هو انني نعرف شنو هما لي بريفيزيون اللي غادي يكونوا عندي سوا في لي شارج سوا في لي برودوي. يعني شحال نقدر نخسر ديال لي فلوس بوندون هذيك لي 3 ans، شحال نقدر ندخل ديال الفلوس بوندون هذيك 3 ans. دونك هنا جي بري 3 ans، يعني peut être 5 ans 4 ans etc. دونك اول طابلو كيف قلنا بيان سور غادي ناخذوا هاد لي طابلو ا تيتر ديكزومبل، يعني ان لي زيليمون اللي غادي يكونوا عندي في لي طابلو نقدر نزيد فيهم نقدر نقص فيهم دونك سولون لا ناتور ديال شاك ايكول. هنا عندنا اول طابلو هو طابلو دانفستيسمون. ملي تيجي نقول انفستيسمون سيتادير انا اللي غادي انفيستي بيان سور في هذيك ليكول، شنو هو غادي نجيب، شنو هما لي كابيتال بيان لي ريسورس اللي غادي يكونوا عندي، شنو هما لي زومبلوا اللي غادي يكونوا عندي. لورسكو جو دي ريسورس جو دي باسيف ديال لا سوسيتي، لورسكو جو دي امبلوا جو دي لاكتيف ديال لا سوسيتي. دونك هنا concernant les recettes ou bien les investissements اللي غادي يكونوا عندي، بيان سور هنا سيبوزون كو انا مثلا غنبدا في لا سوسيتي غادي خصني الفري باش نكريي ديك الشركه. سيبوزون عندي واحد 10000 درهم كوم فري دو كونستيتيسيون اللي فيها لا بوبليكاسيون، فيها المهم فيها تو. عندي لا بوبليسيتي يعني باش ندير الاشهار لهذيك ليكول خصني نفرغ دي فلاير اكسيتيرا. دونك سيبوزون كو خسرت واحد 15000 درهم كوم بوبليسيتي. لاسيرونس مثلا واحد 10000 درهم. دونك هنا كيف قلنا ا تيتر ديكزومبل هنا j'ai rempli tout ce qui concerne les immobilisations incorporelles. ونقدر نزيد اي حاجه كانت في لا سوسيتي. دونك هنا ça dépend de la société. Concernant les immobilisations corporelles، دونك هنا peut-être انا عندي واحد لو تيران نقدر نزيد هنا تيران ندير كونستركسيون. مثلا كونستركسيون بنيتها ساويه ليا واحد 500000 درهم مثلا. ماتيريال دو ترونسبور دونك عندي واحد 3 ماتيريال دو ترونسبور ساويين 400000 درهم. اميناجمون دونك انا خسرت على هذاك المحل مثلا واحد 300000 درهم. ماتريال اوتياج دونك انا ماتريال دو بيرو عندي واحد 100000 درهم ديال ماتريال دو بيرو. فون دغولمون اللي عندي مثلا في اللي كنروج به لا سوسيتي مثلا عندي واحد 50000 درهم. دونك ainsi de suite. دونك هنا جو بو اجوتي n'importe quelle immobilisation وندخلها في لو طابلو بيان سور. ابخي كيعطيني لو طابلو ديالي يعني فيه لو توتال ديال لي زيموبيليزاسيون اللي غادي يكون عندي هو 1,385,000 درهم. دونك هنا لو توتال دي زيموبيليزاسيون ا رياليزي. غنمشيو نشوفو لي ريسورس ديال لا سوسيتي. دونك انا مثلا هاد لي زيموبيليزاسيون باش غادي نجيبهم، دونك سوا لي اسوسيي اللي غادي يديروا هذيك ليكول غيجيبوا الفلوس بيان سور. سيبوزون كو les associés جابوا 1 million dirhams et pardon et la société a fait appel à un emprunt. يعني مشات دارت واحد l'emprunt، يعني ليكول مشات دارت واحد l'emprunt ديال 385,000 درهم. فوالا يعني مشات لي زورغانيزم سوسيو خدات من عند لا بنك واحد لو كريدي باش تكمل لا سوسيتي ديالها. دونك عندنا ان توتال ايكال aux actifs. فوالا هنا كيف قلنا نقدر نزيد اي حاجه غتكون عندي في لا سوسيتي. دونك هنا جيت درت غير لي زابور ديال لي زاسوسيي ودرت لومبران اللي دارت هذيك ليكول. عندنا طابلو دي زامورتيسمون. كيف قلنا ان لي زامورتيسمون شنو الدور ديالهم هما انهم كيعطيو لا سوسيتي الحق باش انها تريكوبيري لا فالور ديال هذاك لي موبيليزاسيون اللي عندها في لا سوسيتي اي اون ميم طون انها كتاوغمونتي لي شارج بوندون هذاك ليكزارسيس كونطابل. دونك هنا كيف قلنا حنا خدامين اون سول اني. دونك frais de constitution حسبناهم على 20% عطاتني 2000 درهم. 20% 30000 درهم 3000 درهم. assurance 2000 درهم. هنا الاسيرونس غنحيدو باردون نحيدو لامورتيسمون ديالها. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل يعني الكونستركسيون حسبنا لهم لي زامورتيسمون اكسيتيرا اي انسي دو سويت. دونك هنا
لو تابلو ديال لي زيموبيليزاسيون كله جبناه هنايا وحسبنا عليه لامورتيسمون سميناه ان تابلو ديال l'amortissement. Bon, le tableau suivant que nous avons après le tableau des amortissements هو le tableau des charges personnelles. يعني خصني نحسب شحال غيكون عندي personnel pendant هذيك les 3 ans. Supposons qu'en première année غيكون عندي un directeur, directeur pédagogique ما غاديش يكون عندي, les maîtresses غيكون عندي مثلا واحد des maîtresses, instituteur واحد 5, les formateurs واحد 3, les secrétaires 1, femme de ménage مثلا واحد les 3. Donc هنا التوتال غيكون عندي 23 ديال لي سالاريي اللي غيكونوا عندي في لا سوسيتي بوندون لا بروميير اني. دونك هنا غادي نقدر نبدل في دوزيام اني, نقدر نزيد عاوتاني في تروازيام اني, سا ديبون لو فوليوم ديال لا سوسيتي. لي شارج بيرسونيل اي شارج سوسيال, هنا غادي نشوف شحال غادي يكلفوني هاد لي سالاري اللي غيكونوا عندي في لا سوسيتي. سيبوزون كو انا لي كادر كيديو ليا في لي شارج مثلا بوندون لاني واحد 150 ألف. كيف قلنا أنه شحال عندي من ديال الكادر, عندي ان كادر سيبوزون كيتوشي واحد 10000 درهم, غنضربوها في 12 راه كيدير ليا واحد 12 مليون, يعني 120 ألف درهم. لي زانستيتيوتور مثلا غنديرو واحد 3500, غنضربوها بيان غنديرو ان شيفر الياتوار, دونك ما غاديش نحسبو, سيبوزون 20 مليون. لي زوطخ مثلا واحد 30000 درهم. دونك هنا حسبنا شحال غادي يكلفوني هادي سالاري, 350 ألف درهم, يعني 35 مليون ديال لي شارج بيرسونيل, يعني لا ريمونيراسيون اللي كيتوشيو لي شارج بيرسونيل. من بعد غادي نشوفوا لي شارج سوسيال, يعني لي شارج سوسيال مثلا لي اسيرونس اللي كنخلص على الخدامه, اي بيان سور لي شارج باترونال اللي كنخلص عليهم في لا سي ان اس اس, اي انسي دو سويت. سيبوزون كو لي شارج باترونال كيكلفوني واحد 50000 درهم, لي شارج سالاريال واحد 30000 درهم, شارج سوسيال اكسبلواتون مثلا واحد 30000 درهم. هنا مثلا التوتال غادي نحسبو. Donc là, ça dépend l'activité, يعني ça dépend l'activité. L'autre tableau que nous avons هو le tableau ديال remboursement d'emprunt. Le remboursement d'emprunt. حنا قلنا أن في التابلو اللي عندنا الأول اللي هو تابلو ديال l'investissement, أن la société il a contracté واحد l'emprunt. Donc on a contracté واحد l'emprunt ديال 385 ألف درهم. 385 ألف درهم. هنا في لو تابلو ديالنا فيه دي كونتراكسيون, يعني الا بغيت ندير لا بغيت نعاود نكونتراكتي واحد لومبران غنزيد هنايا. مثلا انا في بروميير اني مشيت درت واحد ان اوتر امبران, مثلا تسلفت واحد 100000 درهم, دونك غنزيد هنايا. دونك هنا ملي كنكونتراكتي واحد لومبران عندي لو رومبورسمون ديال لومبران. دونك عندي لا كاز ديال رومبورسمون ديال لومبران. دونك سيبوزون كون هذيك 385 ألف درهم غنرجعها على 20 عام. دونك 385 ألف درهم غنقسمها على 20 عام. دونك هنا جوست بور سامبليفي, يعني غنرجع 19000 درهم و250 في العام الأول, و 19000 درهم و250 في العام الثاني, و 19000 درهم و250 في العام الثالث, ainsi de suite. دونك هنا الغومبورسمون ديال لومبران. لو هو ديال لو طابلو فيه أنني إلا بغيت ناخد واحد لومبران آخر غنزيدها بيان سور هنايا. هنا دابا غندخلو بيان سور تو سكي اناليز ديال لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال ليكول, سيتادير ملي غنجيب انا بيان سور هادوك الفلوس, يعني لي غوسيت اللي غادي ندخل ملي غادي نجيبهم. هنا لا سوسيتي ا تيتر ديكزومبل انها كدير الماتيرنيل, كدير البريمير, وكدير المحاربه الاميه, وكدير دي فورماسيون, يعني دي كور دو سوار. غنمشيو نديرو لاناليز بريفيزيونيل دو لاكتيفيتي كونسيرنون لو سيكل maternelle, يعني الروض الأطفال. سيبوزون كو أنا شاك أنفون كيدير لانسكريبسيون بواحد 500 درهم. ليفيكتيف اللي عندي هو 50, بيان نديرو 100 أنفون, اون فا ديمينوي سا, مثلا نديرو 70 أنفون. دونك لو بري يونيتير بشحال كل أنفون كيخلص, مثلا كيخلص 350 درهم الشهر. هذا لو سيكل ماتيرنال, يعني الروض
ابتدائي أطفال. دونك هنا كونسيرنون بروميير اني. دوزيام اني سي لا ميم شوز، يعني غندير شحال باردون، غندير شحال لي فخي دو كونستيتيو، لي فخي دانسكريبسيون ديال شاك انفون، وغندير لي بري اللي كيخلص بيه شاك انفون لا مونسياليتي ديالو. مثلا هنا كيف قلنا 500 درهم. ليفيكتيف عندي غيتزاد، مثلا كان في بروميير اني 70 دابا غيولي 100. هنا البري يونيتير غيتزاد غيولي 400. فوالا دونك انسي دو سويت. هنا عندي troisième année aussi، دونك هنا 500 درهم. سيبوزون كو ليفيكتيف غيولي 130. هنا 400. غنمشيو دابا غنديرو لاناليز بريفيزيونيل دو لاكتيفيتي ديال لو سيكل بريمير، يعني الابتدائي. كنا شفنا ديال الروض، دابا غنشوفو لو سيكل بريمير، لو سيكل بريمير ابتدائي. هنا سيبوزون كو انا عندي ابتدائي الاول الثاني والثالث، ابتدائي الاول الثاني والثالث. فخي دانسكريبسيون اون فا سيبوزي كو ابتدائي الاول فخي دانسكريبسيون 600 درهم، ابتدائي الثاني 700 درهم، 800 درهم. هنا ليفيكتيف اللي غادي يكون عندي بيان سور بروميير اني هو مثلا 30، هنا 25، هنا 30. بري يونيتير ديال لا مونسياليتي اللي كيخلص بها كل ايتيديون، مثلا نديرو 700 درهم، 700 درهم، 700 درهم، وكنحسبو بيان سور توتال ديالنا. هادي كونسيرنون بروميير اني. كنجيو عاوتاني دوزيام اني، كان اغونديو بيان سور انني الا بغيت نطلع ليفيكتيف راه غادي نطلع ليفيكتيف دونك سولون لو فوليوم ديال لاكتيفيتي ديال هاديك ليكول. غنمشيو دابا غنديرو اناليز بريفيزيونيل دو لاكتيفيتي، اكتيفيتي انكس. سيبوزون كو لا سوسيتي كدير دي فورماسيون انفورماتيك، يعني دروس الدعم في مجال الحاسوب، كدير دي كور دو رونفورسمون يعني دروس الدعم، وكتزيد دي زور سيبليمونتير، يعني ان اي واحد بغى يدير دروس الدعم عبر الحاسوب مثلا غنفتح ليه انه يتقيد ب 200 درهم. واللي باغي يدير دروس الدعم مثلا في المات، في الفرونسي اكسيتيرا غادي يتقيد مثلا ب 300 درهم. لي زور سيبليمونتير اوسي نديرو لهم مثلا 200 درهم. سيبوزون كان ليفيكتيف اللي تقيد عندي فورماسيون انفورماتيك هو دي بيرسون، كور دو رونفورسمون 15 بيرسون، اور سيبليمونتير 10 بيرسون. لا mensualité مثلا ان بري يونيتير ديال فورماسيون انفورماتيك هي 500 درهم، بيان نديرو 150 درهم. نديرو هنا مثلا كور دو رونفورسمون 200 درهم، هنا نديرو 200 درهم. هنا كونسيرنون دوزيام اني يعني سي لا ميم شوز. دونك كيف قلنا بروميير اني، في دوزيام اني كنقدر نطلع لو بري، نقدر نطلع ليفيكتيف. دونك سا ديبون لو فوليوم ديال هذيك ليكول او بيان لو فوليوم داكتيفيتي ديال هذيك ليكول. هنا بيان سور تروازيام اني عندنا ان اوتر تابلو هو اناليز بريفيزيونيل دو لاكتيفيتي كونسيرنون لي بروغرام دانالفابيتيزاسيون، يعني دروس الدعم ديال محاربه الاميه. سيتادير انني غنحل واحد لا سيسيون فيها محاربه الاميه بور لي زادولت، ان اي واحد بغى يتقيد غادي يخلص مثلا واحد لي فخي دانسكريبسيون ديال 300 درهم. ليفيكتيف مثلا اللي جمعت بروميير اني هو 15 بيرسون، غادي يخلصوا لي مثلا 300 درهم في الشهر. هنا كونسيرنون البروميير اني غنجيو عاوتاني الدوزيام اني غنديرو لا ميم شوز. مثلا ان في البروميير اني كانوا عندي شحال، كانوا عندي 15 بيرسون، هنا مثلا غيوليو عندي 30 بيرسون، 300 درهم، 300 درهم. هنا كونسيرنون سي troisième année عندي ان ايتا ستاندار دي انسكري، سيتادير انني في لو سيكل ماتيرنيل شحال لو توتال ديال الفري دانسكريبسيون اللي دخلت، شحال لي تاريف مونسويل اللي دخلت، و شحال ليفيكتيف اللي عندي بروميير اني، شحال ليفيكتيف اللي عندي في دوزيام اني، شحال ليفيكتيف اللي عندي troisième اني. سيبوزون كو لي فري دانسكريبسيون بوندون لا بروميير اني عندي هو سيبوزون غنديرو اتيتر اكزومبل هو 40,000 درهم. لي تاريف مونسويل وصل انني دخلت مثلا واحد مثلا واحد 300,000 درهم. باردون هنا اتيتر فري دانسكريبسيون مثلا
Là, je parle bien sûr les frais. Donc, on a 500 dirhams. On a 500 سنة. Supposons qu'on a fait le cycle maternel دخلت pendant la première année واحد 15 مليون. deuxième année دخلت واحد 250 يعني 25 مليون. troisième année مثلا دخلت واحد. Donc on a juste à titre d'exemple pour expliquer. الارقام bien sûr ماشي juste. كنمشي عاوتاني deuxième année ديال première année bien sûr ديال primaire بريمير يعني ابتدائي. كنمشي نشوف لي كور دو سوتيان شحال غادي ندخل فيهم يعني كندير لي فري دانسكريبسيون ديالي شحال دخلت لي مونسياليتي بروميير اني شحال غندخل دوزيام اني تروزيام اني لي فورماسيون يعني ديال محاربه الاميه فري دانسكريبسيون شحال مونسياليتي شحال بروميير اني دوزيام اني تروزيام اني اي بيان سور لي توتو لي غادي يكونوا عندي ان اوتر اناليز كي مو بيرمي باش نعرف لا بار ديال لي شارج في لو شيفر دافير سيتادير انني مثلا في الاناليز ديال لاكتيفيتي ديال لو سيكل ماتيرنال يعني ديال الروض ديال ليكول مثلا انا لو شيفر دافير ديالي 50 لو شيفر دافير ديالي مثلا في لا بروميير اني هو 150 الف درهم لا مارج اون بورسونتاج بارابور او شارج شحال اي لا مارج ديال لي شارج بارابور او شيفر دافير شحال دونك نعرف انني شحال كي ريبريزونطيو ليا لي شارج في هاد لو سيكل ماتيرنال 150 ألف درهم بيان سور غيكونوا فيها لي شارج فيكس لي شارج فاريابل لي شارج ديال ليكول يعني ليكليراج لو تيليفون لي فام دو ميناج لي سالاري لو ترونسبور لو كاربيرون دونك تو سا دونك qui représente les charges في هاد le chiffre d'affaires. C'est la même chose pour le deuxième tableau, troisième année. Donc même chose pour le cycle primaire يعني ابتدائي. Deuxième année, troisième année. La même chose pour les formations ديال دروس الدم. Troisième année. Donc je crois que le tableau est clair. Donc on a un programme ديال محاربة الأمية c'est la même chose كندير لو شيفر دافير ديالي كنعرف لا مارج ديال لو شيفر دافير بارابور au charge et la marge ديال la charge في لو شيفر دافير ديالي. Donc dernier tableau que nous avons هو le tableau qui me montre les recettes globales et les charges globales اللي غيكونوا في la société. C'est-à-dire أنا مثلا في le cycle d'exploitation شحال غادي ندخل en totalité. supposons غندخل واحد 200 ألف درهم première année. deuxième année 300 ألف درهم. troisième année واحد 400 ألف درهم. عندي le cycle primaire عندي les cours de soutien عندي la formation des adultes. Donc on a total ديال les produits ديالي. Après كنمشي نشوف les charges اللي هما les plus importants donc je dois préciser que les charges sont très importants par rapport aux produits يعني خصني نعرف tous les charges اللي يقدروا يكونوا في هذيك ليكول من اقل حاجه لاكثر حاجه يعني من les petits charges يعني les notes de frais tout ça donc خاصو يدخل في هاد لي طابلو هذا. دونك عندي هنا مثلا البوبليسيتي البيرسونيل لي زونورير لي ديبلاسمون لو تيليفون l'électricité l'assurance دونك هادشي كامل خاصو يدخل في الطابلو باش كنخرج بيان سور لا مارج بينيفيسيير. دونك لا مارج ديالي اللي كتكون بيان سور خاصها تكون بيان سور بوزيتيف باش تكون لا رونطابيليتي. ابري كيكون عندي لو طابلو ديال لو سي بي سي اللي كيكون فيه بيان سور la marge commerciale, يكونوا فيه لو ديتاي ديال لي شارج. دونك انا جو بارل لو ديتاي ديال لي شارج مثلا لي فورنيتور كونسومابل شنو غادي يكون فيها لي سيرفيس اكستيريور شنو غادي يكون فيهم مثلا انني كندير لا لوكاسيون كاري واحد المحل شكون كيجي يدير لي لونتروتيان لهذيك ليكول مانتونونس لاسيرونس يعني لا دوكيومونطاسيون يعني الوراق اللي كنجيب بيان سور مثلا les séminaires et les formations, les honoraires de l'expert comptable ou bien de l'avocat ou les publicités, transport et déplacement. Donc les charges qui amènent, je dois les inclure dans les tableaux. La suite de le CPC,
باش كتخرج bien sûr la valeur ajoutée اللي خاصها تكون bien sûr positive. عندي bien sûr les impôts et taxes et les charges de personnel, l'excédent brut d'exploitation. Donc هذا le CPC il est plus détaillé يعني كيبين لي le résultat final اللي غتكون في la société واش positif ou la négatif.